السلام عليكم. النهارده هعمل فكرتين لاعاده تدوير، واول فكره هستخدم فيها الكور اللي بتكبر في الميه ديت كور عباره عن كور صغيره خالص، بتتباع في كيس بجنيه او بجنيه ونص، وبعد كده ما تحطيها في الميه بتكبر بالشكل ده، وبيبقى جوه كل كيس شكل من الاشكال اللي انت شايفاها ديت، بتبقى جوه كل كيس. فكل كيس بجنيه يبقى جوه شكل من دوت. فانا دول عباره، الكميه دي عباره عن 6 اكياس او 5 اكياس عملوا الكميه ديت، لان مش كل الكور بتكبر. في كور بتبقى متوسطه، في كور بتكبر قوي، في كور ما بتكبرش. ففي الاخر بيبقى معمولي لي كميه الكور دي. طبعا ولادك بتحبوا يشتروها قدام المدرسه او جوه المدرسه، عشان بيحبوا يشوفوها وهي بتكبر واحده واحده كده قدامهم في الطبق. بعد كده خلاص بيبقوا زهقوا مش عارفين يعملوا لها ايه. تعالوا بقى نعمل فكره حلوه قوي، اعاده تدوير بسيطه. وكمان معايا زلط او قواقع، دي كانت عندي. الزلط ده انا كنت جايباه عشان عملت بيه سبت للزرع، وهتشوفوا في الفيديو اللي جاي فيديو كده بسيط هتعملي زرع كده لبيتك بالزلط. شكله حلو قوي. وهستخدم الزلط ده بقى كان فاض من الفكره اللي انا هعملها وانزلها على القناه ان شاء الله. مش عارفه انهي الفكره اللي هتنزل الاول. الزلط دوت يعني فاض عندي، فاستخدمته في الفكره ديت. قلت احط في الازازه شويه زلط مع شويه كور من ديت. تبقى في الاخر لما تيجي تحطي الميه تبقى الكور رافعه الزلط، بتدي منظر حلو، ويبقى طبقات مختلفه. انا عامله طبقه زلط، طبقه كور. والفكره هتبقى حلوه قوي لاولادك لو عملوها. ازازه بيبسي يغسلوها كويس ويشيلوا الاستيكر من عليها من بره، وبعد كده يحطوا الحاجات دي جواها، يحطوها بقى في المكتب، يحطوها في اوضتهم. هتدي منظر حلو، ويبقى استفادوا بالكور اللي جابوها. والفتره اللي جايه هيبقى طبعا مدارس داخله، وهيبقى الكور دي الاكياس دي بتتباع كتير قدام باب المدرسه وجوه المدرسه، فيبقى يجيبوها ويستخدموها بالشكل ده ويعملوه شكل حلو قوي بازاز البيبسي. وده شكل بقى من الاشكال اللي كبرت برضو في الميه اللي كنت جايباها في الكور. والزلط بقى مع الكور مدي منظر حلو. طبعا ممكن ما تستخدميش الزلط، انا الزلط كان متوفر عندي عشان كده استخدمته، معلش ان انا اتلخبطت. زي ما انت شايفه كده الزلط مع الكور ادى منظر حلو قوي. ولو قلتلك لو انت شلتي الزلط وحطيتي بس الكور اللي موجوده بس كده ادت شكل حلو. مع الميه مليت اهي، مليت حطيت ميه معاها وقفلتها من فوق. خلاص كده ده الشكل في النهايه، منظره حلو قوي وشكله حلو. وتقدروا تحطوها بقى في الاوضه. ده بقى ازازه اسيتون. جبت شويه ميه مع زيت ابيض وحطيت برونز ذهبي، بس للاسف ما كانش الكاميرا بتصور في الوقت دوت. وخدت بقى شكل من الاشكال اللي كبرت في الميه، وحطيتها جوه ازازه الاسيتون، بس بالمنظر ده شكلها حلو قوي. وبرضه تحطيها برضه جنب التانية تبقى شكلها حلو قوي في الاخر.